الله تعالى وبركاته. مرحبا إخوتي على قناتي المتواضعة ربيعي محمد. جبت هذا الفيديو على chanteur جديد عبد الحق الشاب عبد الحق. هذا مغني معروف، أنا يعجبني، صوته مليح، غنى بزاف، خدم في الفترة تاع حسني ونصرو. Les albums راكم تشوفوني ستفتهم باش نتعرفوا على عبد الحق. هذا الالبوم اشتراه خويا عام اللي هبط، هذا تاع ديسكو مغرب، هذا تاع اصحاب البارود. هذا جاني البوم مفقود من عند صديقي، البوم مفقود. هذا تاع الهرباوين، هذا اشتريت منه زوج، وحده راحت زادت les pochettes، وهذه هذا اشتريت منه، بعت منه وراه مازلت عندي. هذه البوم تاع édition الباهيه. هذا هو الاول اللي شفناه في البلاستيك. هذا عندي متوفر سيدي ثاني، عندي سيدي ماهوش للبيع. وعندنا هذه تاع عبد الحق ثاني، وعندنا هذه الكاسات تاع تونس راه مفقودة، ما كانش نادرة شوية، تاع حسبك تبغيني، راه نزلتها واحد الايامات. شوف يا صاحب التعليق، انا نزلت هذا الفيديو باش نرد على صاحب التعليق، قال باللي كاسات ماشي تاع عبد الحق وراه يكذب. هذه شوف يا صاحب التعليق، هذه تاع حسبك تبغيني راه مفقودة، وهذه الكاسات اللي قال ماشي تاع عبد الحق. هذا شكون يا الاخ؟ هذا شكون؟ وبلال راني بعتها لبلال، بعتها لواحد من الصيف. هذه نزلت ايامات وسقسيت عليها حتى مول الديسكو، سقسيت عليها مول الديسكو قال لي نزلت ايامات واختفت مباشرة. هذه نزلها عبد الحق في اواخر 96، دخلت 97 كما راه نشوفوا في الصورة، راه les CD موجودين. عبد الحق مع البوب دور اللي خدم la musique، قويدر اللي يخدم مع الشاب خالد. هذا عبد الحق يا صاحب التعليق. هذه كاسيت ولا لا؟ نشوفوا، هاي البوب دور، ها بوب دور، نفس الكاسيت هي نفس ال pochette، كانوا 6 حبات وبعتهم. نسمعوا مقطع، رغم اني نزلت منها مقطع باش يعرف. اللي دامرها والناس تقول دعوة الشر ويا الصوت الحنين يا محايد، كما قلت لكم. عبد الحق راهو مزيج مخلط الشاب خالد والحسني، كي تخلطهم مع بعضهم تدخل جدهم في بعضهم يخرجك الشاب عبد الحق. ما تدخلش مامي بالشنات ما يخرجلكش عبد الحق، تدخل حسني في خالد يخرج لك عبد الحق. اسمع كمانجة تاع قويدر يا صاحب التعليق، بلادي بلادي يعني. يا وحدي على فين بلادي عليها نغني ونادي يا وعدي. اسمحوا لي الاخوان نفتش على كيفاه خالدي عبد الحق يقدم في روحه، دقيقة برك. يا صاحب التعليق، هاي نفس الكاسات نسمعوا مع بعضنا. يلا تقدم عبد الحق خاطر حسين الشريط وناس ميرامار، خاطر كمال وناس مراباو. هيوا هيا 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 ايوه. الفني. هاي عمدتها خلوها تبع اصحاب المادة وهو السهو عجبها راك حلبتها يا وبليشي تقعد اختي ملدادة. يا صاحب التعليق، يا صاحب التعليق، هذه كاسات لعبد الحق. اذا كان ما عندكش الالبوم ما عندكش، الله غالب. هنا ما عنديش les albums. عبد الحق يخرج 100 ولا 200 البوم، عندي 3 5 7 البومات. يا صاحب التعليق اذا ما عندكش حاجة ما عندكش، الله غالب. ماشي عيب راهي. في اخر هذا الفيديو نتمنى ان شاء الله الشفاء للشاب عبد الحق. وراني ان شاء الله ما عنديش ميكرو باش نسجل، كنت نسجل وننزل les cassettes وننزل اغاني على القناة تاعي، لكن الميكرو راه حابس. ان شاء الله في المستقبل الناس، راني شفت التعليق تاعكم على les cassettes، ان شاء الله وين نسجلها راني ننزلها لكم على القناة المسكانيه هي وهذه، لأنهم مفقودين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.